هل المجتمع الياباني وهو يعيش حياة مثالية طبعا بمقياس البشر بحاجة إلى الإسلام؟ بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة أمين ماكوتو ميزوتاني ولدت في سنة 1948 فبالتالي عمري 65 الآن، ودخلت في الإسلام رسميا سنة 1988 عمل باحث ومترجم في هذا المعهد العربي الإسلامي في طوكيو، ودائما أهتم بقضايا إسلامية وأيضا تعليم اللغة العربية. ولد في بيت بوذي محب للبحث والكتب، ساهم ذلك في تغيير حياته. الدكتور أمين حرص على تعويض ما فاته في حياته السابقة. 生まれたのは京都という日本の古い、首都なんですね。現在は東京が首都ですけど、で昔は、日本の首都は京都にあって、その関係もあって京都にはたくさんの神社仏閣があるわけです。それは有名な話なんですが。كان والده وجده من رهبان البوذا، وكان والده مطلع على العديد من الديانات، وله مكتبة كبيرة تحتوي على الكثير من الكتب التي أفادت أمين في صغره. 同時に宗教一般に関心を持ってたということだと思うんですが、イスラムに関しても当時出ていた本はほとんど揃っていました。コーランの日本語訳をはじめですね、イスラムの一般の説明をした本。تعرفت على دين الإسلام عن طريق هذا، وعندما كنت كما تذكر تقريبا 19 في السنين. كنت أقرأ بعض الصفحات من القرآن الكريم. يمكن بعد 3-4 سنين يعني تأثرت جدا لنقول قوة دين الإسلام، بينما كنت أحس دائما ضعف الدين البوذية وإجمالا في اليابان، خصوصا بعد هزيمة الحرب العالمية الثانية. كانت روحي دائما متردد مضطرب أحيانا، فبالتالي كنت أبحث عن شيء ثابت، عن شيء يعني أبدي. 構成になっていると思います。でそれはいろいろな意味で人あるいは人生にその目標を与えると、かつその生存の意味も教えるという非常に深くて広い教えだということですので、それを一番よく知るためにはまたそれを理解して人にも伝えるというためには自分自身ムスリムになってフルにそれを学び活動した方がいいなというふうになって、自然に移っていったということが。أريد أن أكتشف سبب وسر قوة دين الإسلام دائما، هذا هو مدخل بالنسبة لي لدين الإسلام. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتيت. لماذا الإسلام قوي ومستمر ومنتشر؟ لأن الله سبحانه وتعالى يقول: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وهذا ما جعل الدكتور أمين يتعمق في البحث، بل ويتعلم اللغة العربية قبل إسلامه. حتى أقرأ أي شيء متعلق بالدين الإسلام من الوثائق الأصلية. فصرفت 4 أو 5 سنين خصوصا لتعلم اللغة العربية، ولكن جنبا لجنب تعلم المبادئ الإسلامية. ما هي الآية التي قرأتها وأثرت عليك؟ أكثر آية دكتور أمين أثرت على قلبك؟ هناك في آية: تزاودوا فإن خير الزاد
التقوى. الله أكبر. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. هذه الآية في الحج. حج، نعم. فعموما خير الزاد يفهم كشيء مادي. نعم. نحتاج إلى تذكرة، نحتاج إلى تعشيرة، كذا كذا. نعم. ولكن يقول هنا التقوى، يعني استعداد قلبي وروحي أهم حاجة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. الله يجعل القرآن هذا ربيع قلوبنا ونورا لنا في الدنيا وفي الآخرة بإذن الله. ذكر الله سبحانه وتعالى بعد آيات الحج فقال وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. لم يقل تزودوا بالمال والشرب والأكل مع أنه مطلوب، ولكن الهدف من العبادات هي مصلحة القلوب، يعني الصلاة والصيام والزكاة وأيضا الحج هي رياضة روحية للقلوب. كل يوم أقرأ صفحة صفحتين. نعم. فكنت أصبحت يعني مقتنع أكثر. نعم. أكثر فأكثر. نعم. فبالنهاية ما في يعني حل إلا دخول الإسلام. ですから誰かに入れというふうに強く言われた覚えもなければ、なんかそうしなきゃ困るとかっていうことではなくて、自然とそういうふうになっていったということです。ですからいわゆるその自分の両親も اقتنع بالإسلام تماما ولم يقدم على النطق بالشهادة إلا وهو في مصر حين حثه أحد أئمة المساجد هناك بالنطق بها. بعد الدخول بعد الشهادة نعم. صارت كل صفحات مفتوحة. نعم. أهلا وسهلا يعني فيكم. نعم. وارتياح واطمئنان. ムスリムだったという、ボーンムスリムというふうな言葉があるみたいですけども、何世代も続いたということではないんですね。大半の日本人のムスリムの方々は自分で選んでイスラムに入られたという人がほとんどだと思いますけれども。هل ترى أن الإسلام يزداد؟ الشباب يدخلون في الإسلام؟ هل تلاحظ هذا الشيء؟ أظن في حماسة بين الطلبة يعني الجامعيين مثلا. نعم. وأيضا موضوع الإسلام أصبح من بين مواد عادية. نعم. في التدريس الجامعي. 一番心温まる、ことはですね、若い人たちがイスラムに、毎年非常に着実に入信してきている数が増えているということです。でそれは若い人たちというのはさっき言いましたようにその社会のいろいろな矛盾とか日本の持っている弱点の、ある意味では被害者ですね。生きがいの問題であるとか一体、何のために、自分はその毎日努力しなければいけないのかというそういう生活上精神的な指導面での指標がなくなってきているということ、それが一つは大きくその若い人たちをイスラムに招くということになっていると思います。هناك 30,000 عملية انتحار في السنة تقريبا في المجتمع الياباني، مع أن مجتمع يحافظ على القيم والأخلاق ويقدر التقدم والإنتاج. ثلاثين ألف سنويا، هذا من بين أكبر عدد في العالم. وهذا يشير ويوضح يعني جيد ما هي المشكلة في هذا المجتمع، يعني فقدان الهدف الحياة. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى قرآني هو جنتي هو آية الأكوان قرآني هو حجتي إن جئت للرحمن بكلام ربي يا فؤادي أشرقت روحي وتلهج للإله لسان. اهتمامي الأكبر هو إحياء روح الإيمان في الإسلام بين المجتمع الياباني إن شاء الله. دكتور أمين من مصر، يعني أبي وأستاذي في المعهد، يعني هو ما شاء الله يتكلم لغة عربية وإنجليزية، وهو كتب كتب إسلام كثيرا. وأنا أجلس معك الآن أنظر ما شاء الله إلى مؤلفاتك وكتبك ما شاء الله تبارك الله. حدثنا عن هذه المؤلفات دكتور أمين. أنا مهتم أكثر شيء بروح الإيمان نفسه. فأول شيء مثلا
قدمت كتاب اسمه هذا عن مفاهيم معرفة الله. نعم. معرفة الله. نعم، الإيمان بالله في الإسلام. نعم. نعم. وثانيا كنت أريد أقدم مفهوم الجنة في الإسلام. نعم. للقراء الياباني. نعم. وبعدين هنا كتاب الإيمان والحياة. وبعدين درست عن بعض الأشياء المثيرة للاهتمام للقراء الياباني من حيث تاريخ الكعبة المشرفة. نعم. وأيضا كتاب المساجد حول العالم. كان يهدف الدكتور أمين من خلال تأليف كتب التاريخ والعمارة الإسلامية أن يجذب الغير مسلم بشكل غير مباشر للإسلام. فعلا الدعوة فن. في الوقت الحاضر تقريبا يوجد 40 جامعة تدرس فيها اللغة العربية كمادة رسمية، وكما أشوف يعني يزداد هذا العدد، وبالتالي في دائما طلبات للقيام بالمحاضرات في الجامعات. أصبح من النادر في اليابان أن تذكر كلمة دين دون التطرق إلى الإسلام، وهذا يدل على مكانة الإسلام في هذا المجتمع. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ドクトル・アミンのもとにはいつも日本人の学生をはじめスタッフも質問に来るほどで、そうですね、学院には3人通訳ができる人間がいるんですけど、彼らも最終的に頼るのはドクトル・アミンだというのが印象ですね。そうですね、日本のムスリムたちの間でドクトル・アミンがされているようなことができる方っていうのが他にいらっしゃらないと思うので、これからもそうですね、ドクトル・アミンを頼りにしております。كيف نستطيع أن نوصل الإسلام إلى اليابان؟ ما هي الطريقة التي أنت تعتقدها بأننا كيف نوصل الإسلام إلى اليابان؟ مش لازم نستعجل، لأنه أحسن فضيلة أحسن ميزة للإسلام موجود على طول. نعم. ولكن مهم أنه نستمر الجهود. نعم. ونحاول دائما نعم. أن نقدم أحسن يعني الجوانب. نعم. وأفضل يعني مزايا نعم. للإسلام، وكما أعتقد هو روح الرحمة. بكتاب الله للنور اهتديت ليا ماض نادما عنه مضيت بكتاب الله للنور اهتديت. なぜ低いのかっていうのは今の質問のポイントだと思いますが、2つあると思います。で2つっていうのは、1つは非常に今日的現代的な意味ですね。それは特に第二次世界大戦で日本は敗戦したわけですけれども、その戦争の前には非常に、神道を中心として、宗教信仰というものが、政府の政策もあって強調された時代だったわけですが、敗戦はイコールそういう信仰が良くなかったと、あるいはそういう信仰を強要しようとした政府の政策も良くなかったし、もう一つ大きな理由、イスラムがどうして日本に大きく入ってこなかったか、それは歴史的な理由なんですね。それは17世紀ですから3世紀余り昔に遡りますけれども、当時ヨーロッパから多くのキリスト教の伝道のために牧師さん、伝道師がやってきて、で中には非常に活発で有能で政治的な働きをする人たちも出てきた。で当時の日本の政府、もちろん今のような政態ではないんですけども、17世紀当時非常に恐れられたのは、そういうヨーロッパの勢力が日本を植民地化してしまうんじゃないかと。一切ヨーロッパの国とは貿易を禁じると。ですからいわゆる鎖国って言ってますけど、日本の国を閉じてしまった。でそれで日本も、それを見習ってかどうかははっきり分かりませんけれども、でそれによってですね、立つということはイコールイスラムはフィリピンまで達してきてたと思います。あるいは中国では東海岸でイスラムは伸びてきてたんですけれども、تقريبا ممكن 99% ياباني ليس مسلم، وأيضا ليس يعني كنيسة بوذية هندية، يعني ما في لا ديني. عشان يعني تورة اليابان يعني منطقة جيدة، يعني نعمل دعوة لغير المسلمين. يدرس اقرأ ويفكر. نعم. هنا في حل
واضح في جدا الإسلام. لأن نعم. الشعب الياباني كما أشوف فقد ودع عمود الحياة، نعم. وكما كتب الإيمان والحياة هو نعم. موضوع بالذات محتاج جدا في هذا المجتمع. الدين الإسلام قوي ويمكن أن يقدم إن شاء الله هدف رئيسي ومهم جدا لحياة الشعب الياباني. ما الهدف والغاية من وجودنا؟ ولماذا خلقنا الله سبحانه وتعالى؟ هل خلقنا من أجل الأكل والشرب أم لغاية عظيمة خلقنا الله سبحانه وتعالى من أجلها؟ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ لقد خلقنا لتوحيد الله سبحانه وتعالى وإفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. تغيرت حياتي بكثير بعد اعتناق الدين الإسلام. أول شيء أحس دائما اطمئنان وهدوء وسكينة في القلب وفي التفكير. سبحان من عدت إليه بسطت لنا كلتا يديه ألقيت أوزاري عليه يا رب فاغفر ما عصيت. كان للدكتور أمين زيارتين للحج، ولكن تجربة الشيخ أمين كانت من نوع آخر. أنا علمت أنك من أوائل من خطب خطبة يوم عرفة باللغة اليابانية، وهذا شيء جميل ورائع. كنت أشعر أنه يجب علي أن أقوم بمسؤولية، الله أكبر، واجب بأحسن طريقة. نعم. هذا فقط. فحضرت ب3 لغات: يابانية، عربية، وأيضا إنجليزية. ما شاء الله. لأن بعض الناس من اليابان نعم. كانوا يفهمون الإنجليزية بس نعم. فقط. نعم. فحضرت ب3 لغات. الحج هو غير سهل، لكن في ذات الوقت كل واحد يشعر بالرغبة الشديدة للعودة، يعني نريد نقوم بالحج مرة ثانية. هذا من بين عجائب الحج، ولكن هذا أيضا حقيقة ومعنى وقيمة الحج. أكبر رسالة من عندي خصوصا تجاه المجتمع الياباني هو إعادة أو إحياء القلب أو الروح الإيمانية. يا نفحة القرآن فوحي عطرا على قلبي وروحي يا بلسما يطوي جروحي لولا الهداية ما ارتوي. أتينا بأقلام، مجموعة من الأقلام أيوة. مكتوب عليها رسالة جميلة. هذه الرسالة ممكن يقرأها أي شخص من المجتمع الياباني، أيوة. تؤثر في قلبه وتجعله يقرأ عن الإسلام. والرسالة مكتوبة: ماذا بعد الموت؟ ربما هذا القلم البسيط دكتور الذي مكتوب عليه الرسالة ماذا بعد الموت. نعم. هذا القلم دكتور. شكرا. أيوة. ممكن هذا القلم البسيط والمهمة الدعوية البسيطة تجعل شخصا أو أكثر من شخص يدخل الإسلام ونشارك بعض في هذا الأجر. هل أنت موافق؟ موافق تماما. الله يبارك فيك، شكرا. بعيدا كنت لكن حين جئت بأول وهلة منه اهتديت وأنت عرفته مذ كنت طفلا لماذا قلب بعض الناس ميت لماذا قلب بعض الناس ميت. عتابي أمة القرآن حب بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى غدا ماذا نقول وما نجيب. عتابي أمة القرآن حب بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى غدا